الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فنحن لا نزال مستمرا في قراءة الكتاب البعث الحثيث، وإن شاء الله بعد ما ننتهي من الجزء الأول من هذا الكتاب وعرفنا كثيرا من المعاني وكثيرا من التواريخ التي كانت معروفة عند المحدثين، ولكن لبعد الزمان نحن نسينا كل هذا. فعلى طالب العلم إذا أراد أن يكون طالب الحديث أول شيء أن يعيش مع المحدثين، يعني ليعرف كيف كان هؤلاء المحدثون يقضون حياتهم ليلا ونهارا، وكيف يدبرون معاشهم، وكيف يقومون برحلاتهم، وكيف يلبسون حتى لباسهم. إذا عرفتم كل هذا فكأنكم عشتم مع المحدثين وعرفتم كيف اجتهد هؤلاء في جمع السنة النبوية الشريفة وحافظوا عليها حفظا وتدوينا حتى وصل إلينا بحمد الله مسندة. ليس الحديث فقط، حتى الكتب، يعني ليس الحديث فقط وصل إلينا مسندا، بل حتى الكتب التي ألفوها وصل إلينا بروايات المسلسلة. فكان من دابهم ومن عاداتهم أنهم ما كانوا ينقلون من الكتاب كما هو معروف اليوم، بل قبل أن ينقلوا من الكتاب كانوا يرحلون إلى المؤلف ليسمعوا منه، وإن لم يتأثر أو إن لم يتأثر مؤلف فيرحلون إلى من روى عنه ليسمعوا منه هذا الكتاب، وبعد ذلك ينقلون من هذا الكتاب حفظا أو مدونا. فكان الإمام بخاري كمثال أدل لكم، مثلا الإمام البخاري رحمه الله يقال إنه كان يقوم في الليل أكثر من 14 مرة، أكثر من 14 مرة، ويسرج السراج. وماذا يفعل؟ ماذا يفعل؟ ينظر إلى المكتوبات ويعلم على المكتوبات ويشير إلى المكتوبات ويصحح مكتوبات ويعلم مكتوبات. معنى عنده من الكتب الكثيرة مؤلفة مدونة، وكان ينظر فيها. فلذلك يقال أنه كان ينشر كتابا 3 مرات، ينشر كتابا 3 مرات. ما معنى 3 مرات هذه؟ يعني يؤلف كتابا ثم يقرأ على الطلاب. هذه النشرة الأولى، هذه النشرة الأولى. ولا يزال مستمرا في تعليق على هذا الكتاب، تعليق على هذا الكتاب زيادة ونقصانا. وبعد سنتين أو بعد ذلك أو أكثر من هذا يعود مرة أخرى فيقرأ هذا الكتاب على الطلاب الآخرين. هذه النشرة الثانية، هذه نشرة الطبعة الثانية يا شيخ، هذه كما يقال الآن، هذه الطبعة الثانية. وبعد سنتين أو أكثر أو أقل، وبعد ما ينتهي من مراجعة هذا الكتاب الدقيق
مراجعة دقيقة نهائية، يعود مرة أخرى ويقرأ للطلاب مرة ثالثة. وهذه هي نسخة نهائية المعتمدة، وهي التي موجود بين أيدينا من صحيح البخاري من رواية فربري التي هو آخر من روى عن البخاري. هذه نسخة المعتمدة النهائية. عرفتم شيء هذه؟ هذا معناه إخواني نحن بعيدنا عن جوئهم وعن عصرهم وعن طريقتهم. حتى في اللباس كما قلت، في اللباس كما قلت كان أبو داود رحمه الله كمه كان طويلا هكذا، يمكن نصف متر. لماذا كل هذا يا شيخ؟ ليحمل فيها الكتب والمدونات، اسمه هذا. ما كان عندهم أكياس هذه تحملون أنتم الآن مثلا على ليش على الزهر أو على في اليد، لا كمه كان طويلا هكذا، ويضع فيه هذه الكتب هكذا، ويمشي إلى ليش إلى المشايخ هكذا. هذه هي كما قلت إخواني، إذا عشت مع المحدثين كيف كان حياتهم، كيف كان معاشهم. بعض الطلاب سألوني مرة قالوا طيب يا الشيخ حول المتفرغون للعلم كيف كان معاشهم؟ من أين يأكلون وين يشربون؟ قلت نعم، هذا سؤال وجيه، هذا سؤال وجيه، لأنهم كانوا يتجولون، كانوا يرحلون، كانوا يسمعون، وكانوا كذا وكذا، فأين وقت لهم للمعاش؟ أين وقتهم للمعاش؟ قلت بعد مراجعة تراجمهم تبين لنا، اسمه تبين لنا أولا أنهم كانوا قانعين على ما رزقهم الله قناعة تامة، لأن يأكلون الخبز مع الملح ويحمد الله على هذا. إذا وجدوا خبزا مع الملح قالوا الحمد لله. هذه أول قناعة. ثانيا منهم من كان تاجرا أو صاحب محلات تجارية ما يسمى اليوم، فكان يجلس بعض الوقت في التجارة، وإذا وجد قوت اليوم أو يومين أقفل دكانه واشتغل بالعلم. هذا ثانيا. ثالثا منهم من ورث إرثا من أبيه فاكتفى بهذا الإرث واشتغل بالعلم. رابعا منهم من كان له إخوة التجار والزراع، فوجدوا هؤلاء أن أخاهم هذا يحب العلم ويريد أن يشتغل بالعلم ففرغوه، قالوا يا أخ فلان أنت تتفرغ للعلم ونحن نقوم بمعونتك. خامسا ومنهم من قطع لهم السلطان راتبا من بيت المال ليتفرغ هذا العالم للعلم. هكذا كانوا هكذا كانت حياتهم معيشية وحياتهم اليومية، حتى تركوا لنا هذه الثروة العظيمة التي لم يرى أي من الأمم مثل هذا. فلذلك قلت لكم إن المستشرقين لما وقفوا على هذا التراث العظيم، فمن المنصفين منهم أثنوا على هذا الجهد الكبير، والمتعصبون منهم بدأوا يشككون في صحة هذه الأحاديث، وبدأوا يشككون في الحفاظ لهذه الأحاديث، ومنهم أخذ بعض الكتاب المسلمين ليشككوا في صحة هذه الأحاديث. فيجب على طالب العلم قبل كل شيء أن يعرف كيف تم حفظ هذه الأحاديث ثم تدوينها في الكتب. يجب على طالب الحديث أن يعرف كيف تم حفظ هذه الأحاديث ثم تدوينها في الكتب، حتى لا يأتي هؤلاء ويشككون في ديننا وفي عقيدتنا وفي تراثنا. وبالله التوفيق. واقرأ الشيخ بارك الله فيك الآن، جزاك الله خير. نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فاللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين وللسامعين ولجميع المسلمين. قال الحافظ أبو الفداء عماد الدين إسماعيل بن كثير رحمه الله تعالى في كتابه اختصار علوم الحديث، قال: فهذا هو الحديث الذي يحكم له بالصحة بلا خلاف بين أهل الحديث، وقد يختلفون في بعض الأحاديث لاختلافهم في وجود هذه الأوصاف أو في اشتراط بعضها كما في المرسل. نعم، لاختلافهم في وجود هذه الأوصاف. هذه إشارة إلى فين؟ هذه إشارة إلى درجات التوثيق، في إشارة إلى درجات التوثيق في الرجال. فكما قسم الحافظ ابن حجر المرتبة الأولى في التوثيق من نعم أيوة، من قيل فيه أوثق الناس بصيغة تفضيل أو بالتكرار، ثقة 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 ثبت. هذه مرتبة الأولى. مرتبة الثانية من تفردوا في توثيقه فقالوا فقط ثقة، هذه مرتبة ثانية. مرتبة ثالثة من قالوا فيه صدوق، هذه أيضا من الثقات، هذه حديث صحيح أو حسن. والمرتبة الرابعة من قالوا فيه صدوق سيء الحفظ أو صدوق يهم. مرتبة الخامسة ما قيل فيه المستور. هذه 5 مراتب. هذه 5 مراتب كلها لمراتب الأحاديث الصحيحة والحسنة. الصحيحة والحسنة، طبعا حسنة هي داخلة في الصحيح، الحسنة ليس هي مستقلة إنما هي داخلة في الصحيح. هذه 5 مراتب، هذه حسب اختلاف هذه المراتب يحكم للحديث بأنه صحيح أو صح أو حسن أو دون حسن وما شابه ذلك. ومتى ما وجد اختلاف بين راويين في رواية الحديث من أي ناحية، من ناحية الزيادة والنقصان سواء في المتن أو في الإسناد، فهنا يحتاج إلى ترجيح من هو أوثق، يقبل من هو دونه يقال له شاذ، من هو أوثق يقال له محفوظ، من هو دونه يقال له شاذ. أما إذا لم يختلف فهذه 5 مراتب كلها درجة صحيح أو حسن، درجة صحيح أو حسن. المستور لعل بعض يشكل عليه، المستور قد يكون من قبل ضعيف، ولكن في الحقيقة إذا نظرنا إلى المستور من روى عنه 2 فما فوقهم، يعني أكثر من 1، من روى عنه أكثر من 1. طيب إذا روى عنه 5 6، وهؤلاء 5 6 لم يجرح أحد هذا الشيخ، لم يجرح ولم يوثق، يعني لم يوثق ولم يجرح. هنا يأتي حكم الحفاظ، فماذا قالوا؟ شوف، من حيث المصطلح قالوا لا بد له من المتابعة وإلا فضعيف، للمستور مستور لا بد له من المتابعة حسب المصطلح. ولكن جميع أهل الصحاح اسمه، حتى الإمام البخاري ومسلم كثير من رواة، ما أقول كثير ولكن بعض رواتهم من المستورين، من المستورين، أي روى عنهم جمع ولم نجد فيه توثيقا من أحد، وما ذلك أخرج عنهم الشيخان، وبعد الشيخان كل من جاء بعدهم مثل ابن خزيمة، ابن حبان، حاكم،
نعم ضياء الدين مقدسي، ابن السكن، كل من جاء بعدهم وألفوا كتبهم بالصحاح وسموا الصحيح كلهم أخرجوا عن هؤلاء المستورين الذين لم يعرف فيهم جرح، لأن هؤلاء روى عنهم عدد، لو عرف واحد منهم جرحا في الشيخ لما سكت، وكونهم سكتوا فأمره مستور الآن، أمره مستور، والمستور حكمه العدل حتى يتبين ضده. المسلمون كلهم عدول حتى يتبين جرح، يعني أنت يا أنت وأنت يا فلان، أنت وفلان، عندي كلكم ثقة، كلكم ثقة، إلا أن يثبت في أحد الجرح. عرفت نقطة يا شيخ؟ فهؤلاء 5 يا إخواني كلهم هذا اللي يشير إليه، لاختلافهم في وجود هذه الأوصاف. عرفت النقطة هذه؟ هذه الأوصاف 5 هذه ذكرت لكم، هذه 5 أوصاف يختلف من حديث إلى حديث، من حديث إلى حديث، فيحكم على الحديث حسب وجود هذه الأوصاف. طيب استمر يا شيخ. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: قلت: فحاصل حد الصحيح أنه المتصل سنده بنقل العدل الضابط عن مثله حتى ينتهي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أو إلى منتهى من صحابي أو من دونه، ولا يكون شاذا ولا مردودا ولا معللا بعلة قادحة، وقد يكون مشهورا أو غريبا. نعم. وهو نقطة ثانية الآن أتى الشيخ، وهو قد يكون مشهورا أو غريبا، ولم يذكر متواترا. عرفت النقطة هذه شوان؟ لم يذكر متواترا، قال مشهورا أو غريبا. المشهور يعني من روى عنه جمع أكثر من الصحابة رووا هذا الحديث، له شواهد كذا وكذا، هذا هو المشهور. والغريب أن يكون الصحابي واحد والتابعي واحد، هذا غريب، هذا غريب بمقابله المشهور. أما المتواتر فهذه الكلمة متأخرة، هذه الكلمة لم تكن معروفة في القرن الثالث، إنما جاءت هذه الكلمة بعدما ترجم علوم اليونان، علوم الفلسفية هذه، فمن هنا جاء كلمة المتواتر، وإلا فكلمة المتواتر لم تكن معروفة عند المحدثين، إنما كان عند المحدثين فقط إما أن يكون الحديث مشهورا معناه له شواهد كثيرا من الصحابة الآخرين، ومن كل صحابي له أكثر من راوي، هذا مشهور. والغريب أن يكون راويه صحابي واحد فقط، ولا يروي عنه إلا تابعي واحد فقط، هذا هو الغريب. وكلاهما حجة في الدين، كلاهما حجة في الدين، سواء كان الحديث مشهورا أو غريبا. لماذا أقول إخواني هذا؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يرسل فردا من أفراد الأمة، ما يرسل معه جماعة، يرسل معه شخصا إلى قبيلة من القبائل ليعلمهم دينه أو ليبلغهم أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم. فما وجدنا من أحد من هذه القبائل أو من بلغ إليهم هذا المبلغ، ما سمعنا منهم من طلب منه الشهادة على ما يقول. وأشهر مثال عندكم يا شيخ كما يقال في مسجد قبلتين، أحد من الصحابة صلى الظهر في المسجد النبوي، لأن آية تحويل القبلة نزلت في المسجد النبوي ليس في قبلتين، في صلاة الظهر أظن. فصلى هذا الصحابي صلاة الظهر متوجه إلى بيت الله الحرام،
بعد ما تحولت القبلة، وذهب إلى بني سليم، هي مسجد بني سليم هي مسجد قبلتين، وهم في صلاة العصر، وأعلن وهم في صلاة العصر أعلن على إن القبلة قد تحولت، فتحولوا أيها المسلمون إلى بيت الله الحرام. إذن هم في الصلاة والمبلغ يبلغهم بأن القبلة قد تحولت، فتحولوا كلهم من الجنوب من الشمال إلى الجنوب، تحولوا من الشمال إلى الجنوب، ولم يشك أحد منهم أن يكون هذا القائل وحده، لا بد أن يكون له معه شخص آخر، لم يطل منه واحد. هذا أقرب مثال عندكم في هذا. فكذلك كل حديث صحيح سواء كان مشهورا أو غريبا فهو حجة في الدين، ولا يجوز لأحد أن يترك هذا الحديث بحجة أنه من أخبار الآحاد أو وما شابه ذلك. طيب استمر الشيخ. نعم. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: وهو متفاوت في نظر الحفاظ في محله، يعني في محل يعني في تطبيقه، يعني المحدثون طبعا هذه الأوصاف كما قلنا عند التطبيق يختلفون. نعم. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: ولهذا أطلق بعضهم أصح الأسانيد على بعضها. هذا هو السبب في اختلافهم في الأوصاف، لاختلافهم في أوصاف الرجال، كل واحد اختار ما هو أصح الأسانيد، إما حسب البلدان أو حسب الأوصاف أو حسب ما هو يرى من شيوخه، يعني حسب شيوخه يرى أن هذا الشيخ أصح من غيره، خلاص إذن هو يكون أحسن الأسانيد عنده عن شيخي. كل واحد اختار ما هو الصح. نعم. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: فعن أحمد وإسحاق أصحها الزهري عن سالم عن أبيه. نعم. وقال علي بن المديني والفلاس أصحها محمد بن سيرين عن عبيدة عن علي. نعم. وعن يحيى بن معين أصحها الأعمش عن إبراهيم عن علقمة عن ابن مسعود. نعم. وعن البخاري مالك عن نافع عن ابن عمر. نعم. وزاد بعضهم الشافعي عن مالك إذ هو أجل من روى عنه. نعم. فائدة: أول من اعتنى بجمع الصحيح أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري، وتلاه صاحبه وتلميذه أبو الحسين مسلم بن الحجاج النيسابوري، فهما أصح كتب الحديث. والبخاري أرجح. يقول الشيخ: أول من اعتنى بجمع الصحيح هو أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري. قبل أن نقول إن الإمام بخاري رحمه الله هو أول من اعتنى بجمع الأحاديث الصحيحة، السؤال هنا قبل الإمام بخاري كيف كانت هذه الأحاديث وكيف كانت هذه المصنفات؟ لأن البخاري رحمه الله توفي سنة 258 تقريبا، 57 56. طيب إذن قبله ب250 سنة، كيف كانت كتب الحديث حتى يقال إن الإمام البخاري أول من اعتنى بجمع حديث الصحيحة؟ طيب لعلكم تعرفون يا إخواني، قبل الإمام البخاري من الكتب الكبيرة الموسوعية في الحديث كثيرة، يعني ابتداء من موطأ وانتهاء إلى مسند الإمام أحمد. بداية من الموطأ وأبو داود الطيالسي، ثم مصنف ابن أبي بكر الشيبة، ثم مصنف عبد الرزاق، ثم ابن الجارود، ثم مسند إسحاق بن راهويه. هؤلاء
ألفوا قبل البخاري مصنفات، وهذه المصنفات لا تزال موجودة إلى يومنا هذا. إذا ماذا فعل البخاري بعد هذه المصنفات؟ أو إيش الفرق بين صحيح البخاري وبين هذه المصنفات؟ فبالخلاصة أو باختصار، إن هذه المصنفات إخواني كانت تشتمل على الأحاديث الصحيحة والضعيفة والمراسيل والموقوفات، نعم، وأقوال الصحابة والتابعين بكل الأنواع، يعني أحاديث صحيحة والضعيفة والمراسيل والموقوفات وأقوال الصحابة والتابعين. هذه أنواع من الأحاديث كانت شاملة لهذه الكتب كلها. فأراد الإمام بخاري رحمه الله أن يجرد الصحيح من هذه المصنفات، أن يجرد الصحيح من هذه المصنفات، فجرد الصحيح كما يقول من 600,000 حديث، من 600,000 حديث. إيش معنى 600,000؟ هذه الأنواع كلها، يعني بما فيها صحيح وضعيف والموقوفات والمراسيل وفتاوى الصحابة والتابعين والبلاغات، كل أنواع هذه كان 600,000 كان يحفظ الإمام بخاري، يحفظ أو كان مكتوبا، كل صحيح، سواء يحفظ أو مكتوب كل صحيح. فاختار الإمام البخاري من هذا العدد الكبير الضخم في صحيحه، نعم، ما صح، ليس كل ما صح عنده، إنما هو يختصر ما صح عنده، فجمع في كتابه 2600 حديث، 2600 حديث. ولكن اسمه نقطة أخرى، هذه أي نقطة مهمة. لما كان الإمام البخاري محدثا وفقيها لم يكتفي باختيار هذه الأحاديث الصحيحة 2600، بل أيضا أدخل في كتابه أكثر من 1000 من البلاغات والمراسيل والموقوفات وكلام الصحابة والتابعين. لماذا أدخل؟ يمكن تسألون هذا السؤال. لماذا أدخل؟ أدخل لبيان الفقه، ولم يجد في هذا الباب حديثا صحيحا، ولكنه يعرف أن الموضوع كذا وكذا، وأن هذا هو الصحيح في هذا الفقه، فاستفاد من قول الصحابة والتابعين ومن الأحاديث المراسيل والموقوفات هذا الفقه، فأدخل في كتابه هذه الموقوفة. ليس على شرط البخاري، ولا يقال إنه على شرط البخاري أو إنه هو من صحيح البخاري، إنما يقال ذكره البخاري تعليقا أو بلاغا أو ذكره مرسلا وما شابه ذلك. وقد يذكر الإمام البخاري حديثا مقطوعا بلاغا لأنه كان معروفا عند الناس وأراد أن يضعفه، لأن هذا ليس بصحيح. يعني أحيانا يذكر لبيان الفقه، وأحيانا يذكر هذه البلاغات لبيان ضعفه. عرفت النقطة هذه شيخ؟ أذكر لكم مثالا في هذا، أن الإمام بخاري ذكر عن الإمام الزهري أن النبي صلى الله عليه وسلم لما انقطع عنه الوحي، بسبب فترة الوحي هذه، يعني حزن حزنا شديدا، فيقال كاد أن يلقي نفسه من شاهق الجبال، كاد أن يلقي نفسه من شاهق الجبال. هذا ما قاله الزهري، والإمام بخاري ذكره في صحيح. عرفت النقطة هذه؟
أنا بحثت عن هذا الحديث وجلست شهورا لأقف على سند هذا الحديث، ووقفت على 40 سندا تقريبا، ولكن أغلبها وكلها موضوعة، كلها موضوع ولا يصح منها شيء. فهنا تبين لي لماذا ذكر البخاري هذه القصة، لأن هذه القصة كانت معروفة عند المؤرخين، وكانت معروفة عند القصاص، وكانت معروفة عند من لا يهتم بصحة الحديث وضعفه. فأراد الإمام بخاري أن يثبت عصمة الأنبياء بأن هذا خلاف لعصمة النبي عليه الصلاة والسلام، أن يفكر أن يلقي نفسه من شاهق الجبال. عرفت النقطة شيخ هذه؟ ما فهمت يا شيخ أنت؟ فهمت يا أخي أنت؟ ما فهمت، هذه مشكلة. ما فهمت أنت أيوه. نعم فهمت يا شيخ. ماذا فهمت؟ روى هذا الأثر البخاري في صحيحه لأجل بيان عصمة النبي صلى الله عليه وسلم. النبي عليه الصلاة والسلام معصوم عن فعل هذا، قتل نفسه أو الخطأ أو الكبير والكبائر. فروى البخاري هذا في صحيحه لبيان عصمة النبي صلى الله عليه وسلم. بس كيف يعني كيف ثبت أنه هو ذكر بس قال الزهري بس، يعني كيف نقول يعني نعم أنت لا أصل. أحسن يعني لما أراد الإمام بخاري أن يبين هذه القصة من قول الزهري، أراد أن يبين للناس إن هذه القصة مختلقة مكذوبة ليس بصحيحة، ليس له إسناد صحيح. الإمام البخاري هو أعلم منا في اطلاع على هذه الأسانيد. أنا اطلعت على 40 إسنادا لهذا الحديث وكلها مكذوبة، كلها مكذوبة. فأراد الإمام بخاري أن يرد على القصاصين وعلى من يريد مثلا يتهم بسيرة النبي عليه الصلاة والسلام، أراد أن يرد عليهم جميعا بأن هذه القصة مختلقة، هذه قصة مكذوبة. والبخاري كان أعلم منا لهذه الأسانيد. أنا بحثت كما قلت ما وجدت له سندا لا حسنا ولا دون حسن، إنما كلها مكذوبة. عرفت النقطة هذا؟ فهذا كان مقصد لإيراد البخاري رحمه الله، حتى لا يقع الناس في أوهام القصاص وأوهام الذين يذكرون الأحاديث الموضوعة ولا يبينون ضعفها. إذن عرفنا الآن نقطتين: لماذا يورد البخاري الأحاديث المراسيل المقطوعة والبلاغات وأقوال الصحابة؟ لماذا يورد لأمرين: الأمر الأول لبيان الفقه، والأمر الثاني لبيان ضعفه بأنه ضعيف جدا وليس له إسناد. أنا أريد أمسك هذا، وليس له إسناد. أورد الإمام البخاري هذه القصة في صحيحه لبيان بأن هذه القصة مختلقة وليس له إسناد لا صحيح ولا حسن ولا دون حسن، إنها مكذوبة. بل من ضمن القصة اللي وقفت في بعض الأسانيد أن النبي صلى الله عليه وسلم يعني وضع حبل في عنقه. شو اسمع هؤلاء الكذابين، يعني وصلوا إلى هذا الحد. نعم، في بيان القصة بأن وضع الحبل على عنقه وكاد يلقي نفسه، خلاص يعني ما بقي إلا ثواني من قائد نفسه من شاهق الجبال. أقول هؤلاء كذابون دجالون مفترون على الله وعلى الرسول، والنبي صلى الله عليه وسلم معصوم حتى من إرادة هذه الإرادة. إن أنت يا مسلم لا تريد مثل هذه الإرادة ما كمسلم، فكيف تظن بالنبي عليه الصلاة والسلام؟ كيف تظن بالنبي عليه الصلاة والسلام؟ عرفتم شيخ هذا؟ خلاص، وبالله التوفيق، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
نعم شيخ خلاص عندي اليوم كحة ما أظن أستطيع أكثر من هذا. طيب ما في معنى إذا كان في سؤال عندكم أي واحد نواصل. نعم هو هذا. لا قد يكون فيما بعد يعني تابعي وتابعي بعد ذلك قد يكون في تواتر. شوف الغريب يكون نسبي وغريب مطلق. في فرق بين غريب نسبي. غريب نسبي يعني من حيث صار ايش سند واحد، وغريب مطلق أن يكون كله إلى المصنف كلهم غريب. هذا معناه. فالمهم يكون الصحابي واحد والتابعي واحد أهم شيء هذا. وبعد ذلك قد يكونوا اثنين أتباع التابعين، ثلاثة أتباع التابعين، وقد يكونوا أيضا أتباع التابعي واحد مثلا. كل واحد هذا يعني الغريب نسبي وغريب مطلق. بس أهم شيء هذا أهم شيء. أي نعم. بسم الله. نعم يعني في كل قاعدة له مستثنيات. كل قاعدة لها مستثنيات. فإذا قيل أن المعاصر أعلم بمن عاصره فهذا صحيح لا شك صحيح. وقد يكون بينهم منافرة، وقد يكون بينهما منافرة فيجرى هذا بدون جرح بدون سبب. يعني كل قاعدة لها إطلاق ولها اختصاص استثناء. فالقاعدة هذه صحيحة هذا بأن المعاصر أعلم. مثلا الإمام بخاري روى عن أكثر من 1080 شيخا، أكثر من 1080 شيخا. طيب البخاري لما روى عن 1080 شيخا أما كان يعرف بخاري عن هؤلاء؟ عن شيخ عن هؤلاء الشيوخ أما كان يعرفهم؟ نقول نعم كان يعرفهم. فلهذا يقول ما من عهد إلا ويقول الإيمان يزيد وينقص. اسم هذا ما من عهد إلا يقول الإيمان يزيد وينقص. معناه أنه لما التقى ب1080 شيخا كان يعرفهم جيدا، ولكن في الصحيح ما روى أكثر من 300 وكسور. شوف لما اختار الصحيح لم يروي عن هؤلاء جميعا، لم يروي، إنما روى عن 300 وكسور 14 أو 15 زي كده. يعني أنه لقي 1080 شيخا ولم يروي في الجامع الصحيح عن أكثر من 300 شيخ. هذا معناه أنه أعلم بالشيخه من غيره لأنه عاصره. هذه من ناحية. ولكن من ناحية أخرى أيضا هناك قاعدة المعاصرة تحدث المنافرة، وأحيانا يحصل هذا كما حصل بين محمد بن إسحاق والإمام مالك، وكلاهما إمامان في عصرهم. محمد بن إسحاق إمام في المغازي، والإمام مالك من هو إمام مالك ما يحتاج أن يسأل عنه، ولكن بعضهم تكلم في بعض بكلام شديد، يعني ما ينبغي نقل مثل هذا الكلام، ولكن تكلم بعضهم في بعض بكلام شديد، فيقال هذا من باب المنافرة، من باب المعاصرة، لأن فيه منافرة. عرفت نقطة شيء هذا معنى. نعم الشيخ. شيخنا قد الإمام البخاري يستدل بالمراسيل أنها ليست على شرط، لا يريد أنها ضعيفة تكون في مسلم. لا قد يكون صحيح قد يكون ضعيف. المرسل يعني مرسل إذا بحثت عنه قد تجد له من وصله، ولكن هو ما وجد وصل، هو اختار ايش المرسل. وقد إذا بحثت عنه قد تجد موصولا، ولكن ليس على شرط البخاري الموصول هذا، فلذلك لم يذكره موصولا، ولكن كان في حاجة إلى هذا المرسل. لماذا؟ يريد أن يتبين بفقه، يريد أن يبين منه الفقه، فاختار هذا المرسل. ولما لم يكن على شرطه
الموصول ترك الموصول واختار الموصول. وقد يكون صحيح أيضا، يعني الموصول قد يكون صحيحا ولكن ليس على شرط. كلمة الشرط إخواني هذه كلمة هذه في الحقيقة يعني أشغلنا جميعا منذ ما قيل على شرط البخاري شرط مسلم، منذ ما قيل هذا القول هو ما أطلقه الحاكم، منذ ما أطلق الحاكم هذا القول إلى يومنا هذا نحن كلنا مشغولون بكلمة هذه على شرط على شرط. إيش معنى على شرط على شرط؟ مشكل هذا الشرط. يعني الإمام البخاري لما روى عن شيخين أو من رواة البخاري هو مثلا كلهم من رواة البخاري فليس صار على شرط الشيخين، ليس صار على شرط البخاري، لأن البخاري يروي عن هذا بكيفية خاصة ويروي عن هذا بكيفية خاصة. يعني ليس كل من هو من رجال البخاري على شرط البخاري. وهذا الذي جعل الحاكم وأشغلنا جميعا منذ ما ألف كتابه المستدرك إلى يومنا هذا كلنا مشغولين مشغولين مشغولين، فنقول لا ليس على شرطه وليس على شرط أحد ولا، يعني الكلام هذا في الحقيقة مشكل هذا. فلذلك أنا تجنبت بهذه الكلمة على شرط البخاري أو على شرط مسلم، تجنبت. لماذا تجنبت؟ لأن لا يسلم منه، لأن البخاري يروي بكيفية خاصة عن هذا الرجل. يعني مثلا في طول الملازمة، مثلا الراوي له طول الملازمة عن الشيخ، فالبخاري يروي عن هذا الراوي عن هذا الشيخ لأنه لازمه طويلا. طيب هذا الراوي نفسه إذا روى عن غير هذا الشيخ فهل يقال أيضا هذا الراوي على شرط البخاري؟ لا، الكيفية اختلفت. الكيفية الآن اختلفت. لما كان هو على كثير الملازمة كان على هذا الشرط البخاري، الآن هو يروي عن غير هذا الشيخ ولم تكثر ملازمته، طيب كيف نقول على شرط البخاري؟ ما أدري النقطة فهمتوا هذه نقطة في الحقيقة. يعني منذ ما ألف الحاكم رحمه الله كتاب الصدرك إلى يومنا هذا مجال الخلاف ومدار الاختلاف بين أهل العلم ما هو على شرط البخاري وما هو على ليس شرط البخاري. نعم، بسم الله. نعم. أحسن الله إليك شيخ، لماذا لا يقبل عن مجهول العلم ويقبل عن المستور، مع أنه لا يوجد فرق كبير بينهم؟ لا، في فرق كبير. الشخص شوف يا أخي، مجهول عين ما روى عنه إلا هو شخص واحد. شخص واحد يعني يختلف عن الأشخاص، لابد أن نفرق بين شخص وبين أفراد. الشخص يروي عن هذا الشيخ وهو قد لا يعرف عنه كثيرا، يروي عنه بس لا يعرف عنه كثيرا، بخلاف لو جاء مجموعة 3 4 5 6 وكلهم رووا عن هذا، فهناك فرق بين رواية واحد ورواية عدد. رواية واحد ورواية عدد. المستور ليس كذلك، روى عنه 2 فأكثر. 2 فأكثر. نعم نعم، هو المستور. هذا الذي نقول المستور حكمه حكم الحديث الحسن إذا روى عنه مجموعة عدد، وهؤلاء لم يجرهوا هذا الشيخ، لم يجرهوا. فمعنى هذا لو عرف هؤلاء ولا واحد منهم لو عرف فيه جرح لجرح وبين، ولكن لما لم يبينوا فتبين أن هذا الراوي يعني على ستره يعني ليس فيه جرح. لو عرف فيه جرح لبينوا. فلذلك أنا قلنا قبل أيام لما قلنا تعريف حديث صحيح نقل عدل الضابط إلى منتهى، نقل العدل الضابط، مش كده؟ العدل الضابط هذه قلنا هي يربي 3 أشياء، إما بالتنسيس، إما بالشهرة، إما برواية جماعة. شوف هذه 3. يعني كيف تعرف أن فلان
ضابط وفلان عدل، كيف تعرف هذا؟ من 3 طرق. إما يكون تنصيص، فلان ثقة، فلان أوثق، فلان متقن، فلان إليه المنتهى، فلان لا يوصل عنه، هذا واحد. ثانيا الشهرة، الإمام مالك لا يوصل عنه، إمام أحمد لا يوصل عنه، ابن معين لا يوصل عنه، هذه الشهرة، شهرتهم تغني عن إيش؟ عن التنصيص. والثالث من روى عنهم عدد كبير ولم يجمع، خلاص هذا يعرف أيضا، بس اختلاف درجات، يعني حسن صحيح والحسن ودون حسن اختلاف الدرجات، يعني ليس هو كله في درجة واحدة، إنما حسب اختلاف الدرجات. نعم. خلاص يا إخوان. بعض الرواة قال فيه الإمام أحمد هذا شيخ الإسلام، أي أفضل من ثقة أو ثبوت أو خلاص، يعني هذا التوثيق، هذا التوثيق. هذا إذا قال هذا شيخ الإسلام وهذا مثلا يعني أي كلمة، مثلا كلمة الثناء يدل على الثناء، خلاص يعتبر توثيق، هذا يعتبر توثيق. حتى لو قيل في راوي إنه كان معروفا في الصناعة، إنه كان معروفا في الجهاد، إنه كان معروفا في قيادة الجيش، لو قيل هذا أيضا توثيق بمعنى ليس فيه جرح، يعني عرف هذا الرجل ولم يعرف فيه جرح، إذن هو توثيق. يعني التوثيق نحن يا إخواني نأخذ بأي شيء نتمسك به في هذا الرجل، يعني زي خيط مثلا، خيط عنقود، أي شيء نتمسك به ونعرف أن ليس فيه جرح، إذن هو التوثيق، وحسب الدرجات، توثيق حسب الدرجات. نعم. خلاص، وبالله التوفيق، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.